لا لا، ال concept ديال هاد ستوريات ساهل بزاف. Oui. غادي نكونوا مريحين، عطاونا الدراري جملة وخصنا نكملوا بنفس القافيه، ولكن خاصك تكمل sérieux على هاد الايقاعات وبهذا الحنان هذايا. اذا ضحكتي والله لا كليتي الطاجين اللي كيطيب دابا. صافي صافي. ايوب ولا كمال عطاونا جملة كيف ما كانت. الجمله، شنو قلتي؟ سمعت؟ لا. شعل التلفازه بالنهار، دير الموسيقى. والوالدة كتقطع الخيار. وكتشوف فيها الخبار. قالوا فيها ثمن المطيشه ولا حار. كنا جالسين كنتفرجوا، شوية ويدخل واحد السمسار. قال لنا بلي غنوليو ناكلو الصرصار. وانا نشوف فيه وانا نقول ليه: ها العار. باغي تزيدنا الاضرار. وقال لي: واش انا معيط ليه وانا عاد خارج من البار؟ انت واش انا يلاه عطني الكار. انت باين كنت ابن بار. غادي راه ما دايزاش. علاش؟ شنو سالينا دابا التجريب. مشيت عند حلاق، حسنت الشعر. حيت داير باش نتلاقى حدا الصخر. شاف فيا ويقول لي: حسن داك الزمر. قلت ليه: كيفاش غنحسن وانا غنلبس ليها الحمر؟ ويقول لي: تعيا ما تعيش، اخرتك في القبر. قلت ليه: خليني نمشي، راه الصبر كيدبر. ولكن غادي تكبر داك الجمر، الذوق ديالو مر. بعد من القمر. داكشي ديال داك الزجاج اللي فهمتي ديال ها انت. ديال العوني. عاوني في كوزينتي كثروا المقالي، ما كرهتش نكون فوق الخيل كتشالي. وانتيا ديما في بالي. تمنيتك تكوني حلالي. عقل قالي. وانا مالي. وغادي في الزنقة وكنشم الزبالي. بقينا كل ما ناكلو الطاجين. Concept. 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 Concept والله test واعر. واه صافي، يتلونصا. شريتها. شي حاجة قوافي قافيه. شي حاجة خليهم يعطونا concept. انا نعطي واحد الحاجة اللي ديما كنقولها لراسي: راسك هو الاول، عاد بقى تبع في الليستة طا طا طا. ما كاينش شي واحد فوق من راسك الا الله سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. الحب كيجي من الداخل وكيتعطى الناس ديال برا، ما تقلبش على انهم يعطيو لك باش انك عاد تعطيه، خرجوا من عندك. كاين المعنى. تشاو. جميل، قطعوا. واو، واعر راساتي، عيش هادشي، c'est thérapie.